عمرك سألت نفسك إيه اللي بيخلي الأرض تهتز فجأة؟ الزلازل بتحصل لما تتحرك الصفائح التكتونية، وده بيؤدي لتحرر طاقة هائلة على شكل موجات زلزالية. وأحياناً الزلازل ممكن تحدث بسبب نشاط البراكين أو انهيارات أرضية. ببساطة، حركة صغيرة في باطن الأرض ممكن تعمل اهتزاز هائل على سطحها. لو عايز تعمل فيديوهات موشن جرافيك زي كده من غير برامج ولا ريندر، كمل معايا الدرس للنهاية علشان تعرف عملت كده ازاي. سلامي وتحياتي ليكم جميعا، معاكم أخوكم أبو حمزة. يلا بينا نشوف. أول حاجة هتحضر السكريبت أو التقرير أو الإعلان اللي هتحوله الفيديو موشن جرافيكس زي اللي شفته من شوية. هنلجأ طبعا لحبيب الناس تشات جي بي تي، وهكتب مثلا محتاج سكريبت قصير عن إعلان لشركة حجز رحلات سياحية. بعد ما بيطلع لك النتيجة، بتقرأ السكريبت الأول وتظبطه زي ما انت عايز على حسب الإعلان اللي معاك أو التقرير، زي ما أنا عملت كده. وقسمت السكريبت على 3 أجزاء علشان أجمعهم في الآخر ويديني فيديو طويل شوية. أهم حاجة لازم تاخد بالك منها إنك تختصر الكلام على قد ما تقدر علشان الموديل يقدر يديك نتيجة كويسة في 10 ثواني. هحدد أول فقرة كده وانسخها. بعدين هروح على البرومبت اللي قدامكم ده، وده يعتبر من أقوى البرومبتات اللي كان نفسي أعملها من زمان. هسيب لكم رابط تحميل البرومبت في الوصف أسفل الفيديو، وهو بيقدر يحول أي سكريبت أو تقرير لموشن احترافي زي اللي شفتوه من شوية. انت مش هتعمل أي حاجة غير بس هتنزل لآخر البرومبت في الجزء ده، وهتضيف النص اللي معاك. بعدين هحدد البرومبت كله على بعضه وانسخه، واروح على موقع جوجل فلو. هضغط على مشروع جديد، وهحدد المقاس بالطول، واتأكد من موديل أومني فلاش وبخلي المدة 10 ثواني، واضيف البرومبت في الجزء ده، وهضغط على السهم وانتظر شوية النتيجة. تعالوا كده نشوف عمل ايه. نفسك تسافر وتعيش تجربة مختلفة؟ مع حمزاوي بنوفر لك رحلات سياحية ليحية لأجمل الوجهات بتخطيط كامل وأسعار تناسبك. تعالوا نشوف كمان مرة. نفسك تسافر وتعيش تجربة مختلفة؟ مع حمزاوي بنوفر لك رحلات سياحية ليحية لأجمل الوجهات بتخطيط كامل وأسعار تناسبك. هو من حيث الإعلان فهو تحفة، بس الموديل عمل غلطتين. الأولى في كتابة بعض النصوص، والتانية في التعليق الصوتي في كلمة رحلات سياحية. والقصة دي ممكن نحلها لو جربنا كمان مرة، أو نقلل في السكريبت شوية. تعالوا كده نجرب الفقرة التانية. هنسخ الجزء التاني ده، وهروح على نفس البرومبت وهضيف في الآخر النص زي ما عملت من شوية من غير تغيير أي حاجة تانية. وهحدد البرومبت كله وانسخه، وهروح على الموقع واضيف البرومبت. بعدين هضغط على علامة السهم وانتظر شوية لحد ما يحمل. تعالوا كده نشوف النتيجة التانية. من اختيار الوجهة والفندق للرحلات والأنشطة، إحنا بنهتم بكل التفاصيل. أنت بس اختار وجهتك. من اختيار الوجهة والفندق للرحلات والأنشطة، إحنا بنهتم بكل التفاصيل. أنت بس اختار وجهتك. لا بقى، المرة دي ظبط الدنيا من غير ما نغير أي حاجة في البرومبت. يعني لازم تحاول أكتر من مرة لحد ما تظبط معاك. وما تنسوش إننا بنتعامل مع أداة مجانية، يعني لو حاجة مدفوعة هتطلع أكيد حاجة أجمد من كده. تعالوا ندخل على الفقرة الأخيرة. هطبق نفس الكلام، هنسخ الجزء ده وهروح أضيفه مع البرومبت. بعدين هنسخه كله على بعضه، وهروح أضيفه على جوجل فلو، واضغط على السهم وانتظر شوية النتيجة. تعالوا كده نشوف آخر حاجة. إحنا هنخلي رحلتك تجربة تستحق الذكرى. احجز رحلتك مع حمزاوي وابدأ مغامرتك من دلوقتي. إحنا هنخلي رحلتك تجربة تستحق الذكرى. احجز رحلتك مع حمزاوي وابدأ مغامرتك من دلوقتي. حاجة جامدة برضو مفيش كلام. تقدر تعمل الطريقة اللي اشتغلنا بيها دي على أي موضوع معاك. المهم تختصر في الكلام على قد ما تقدر. طبعا هتجمع ال3 نتائج مع بعض على أي برنامج مونتاج علشان يديك إعلان واحد. تعالوا كده نشوف مع بعض. نفسك تسافر؟
وتعيش تجربة مختلفة؟ مع حمزاوي، رحلات لأجمل الوجهات بتخطيط كامل وأسعار تناسبك. من اختيار الوجهة والفندق للرحلات والأنشطة، إحنا بنهتم بكل التفاصيل. أنت بس اختار وجهتك، إحنا هنخلي رحلتك تجربة تستحق الذكرى. احجز رحلتك مع حمزاوي وابدأ مغامرتك من دلوقتي. بصراحة هسيبكم انتوا تحكموا على النتيجة. الحاجة دي كنت لو عايز تعمل زيها على افتر افكت ممكن تقعد يومين او 3 ايام. انا خليتها لك في ثواني. وفي النهاية اتمنى الدرس يكون عجبكم. ما تنسوش الاشتراك، اللايك الجميل علشان نقدر نكمل. هسيب لكم رابط البرومبت في الوصف اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.